حط لي بالمونتاج، حط لي اي اغنية بيطلع من الارض زي جن بخ. نن وين وبخ وطني بيعم زين وكيف بس صوت. على السريع على السريع، بالله ما نطول. واحد اريد اخش ينزل جوا بالتعليقات يكتب لي اي شيء، اي شيء يخطر ببالك. اريدك تكتب انت ونايم، انت وتاكل، انت وشخ، اي تعليق تريده، بس ما بدنا تعليقات يعني تعليقات حلوه زيكم حلوات. يعني شفتكم بالتعليقات تعال تكتبوا لي انه الريد شرح عن كواي، شرح عن كوارع، خلي لكم اياه اخر الفيديو يا الربع. وخلينا نخش بالفيديو. Itu cewek apa cowok ya? Kok cantik. انت شنو انت؟ ولك ما خليت لنا شيء، هذا مو معروف بنيه ولا كانوا شاب، مو معروف شيء. عزاني اذا بدي اشوفك ولك شو بدي اقول لك؟ يعني انت بنيه ولا شاب ولا شنو؟ بعدين ليش مصلخ؟ تعال لي هنا، اعطوني غندره خليني اسفق بيها. ليش مصلخ هناك؟ والله انا ما عاد عارف انه هذا العصر اللي احنا بيه هذا اذا كانوا شباب وكانوا بنات صاروا كلياتهم يتحولون، الله وكيلك. لا وفوق هالشيء ضرب ترند. انا شلون بدي اضرب ترند؟ خلني اشلح زين. بعدين تعال اقول لكم خلينا نشغل كلنا جواتنا انا وياكم ونقول نشوف هاي الصينية ايش قالت له. وحتى الصين، يعني حتى الصين انه وندر كوريا ما ركبت عليك. يعني ايش بدي اقول عن حالي؟ يعني اذا كانك انت بنت ولا شاب، خلينا نبحث عليه وبدي ابحث اشوف ايش قالت له. هيك بالعادة انا تاع سوق سيارة او تاع حك بتراب، لا ما يمشي الحال هيك. كل خرا خرا وجهك. احرقك ادهنها هتتطفى، طب خد ده والبسه بالشب. خد ده والبسه بالشفا. البسه بالشفا، حط عليها بتادين، شوف العبط بيندب مين. يا بتدين. بعدين وش الحجاب اللي لابسته هذا؟ قولي فاهمين انت هذا الحساب. حتى ما عاد اعرف شلون بدي اقول حجاب، يعني شنو هذا الحجاب؟ بعدين هاي اللي مسويه هيك، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي يعني؟ هي معلم بتاع قط الوجه وهذا شو اسمه، عرفتوها ولا ما عرفتوها؟ اي هذه هي. خلاص بس غطيت شعري وخلاص، غطي شعري ومن جوا انسى. يعني هاي شنو هاي بتاع شنو هاي شو اسمها هاي؟ فهميني خبريني اياها شنو هاي؟ هاي براني، هاي براني، هاي ما دخلها الشيء. ده ايه في ايه يا جدع؟ انا عارف انت وياه حسن صبي ولا باين عليك حسن صبي. لو انت شوف الثانية ذيك قاعدة تسوي هيك وتسوي هيك وما حافظه الغنية، يعني على الفاضي. انا مقعد بمحلي وانتم تعطوني رايكم بعد الفيديو. ما احب انه يعني اتنمر على حدا، يعني انا احب اتنمر يعني انه كمحتوى على شغله على، بس ما احب اتنمر على حدا. اذا بدي اتنمر يجوز اتنمر شوي، بس مو هالشيء يعني. روح الله يلعن شكلك وكروح الله تفو عليك من بين الزلم ولاك، يعني على اساس انه جاي تسوي لي ترند مسيطرة، مو تروح تبوس رجلك انا اسب عليك. شنو الفيديو المزرب هذا؟ على اساس يعني تضرب لي ترند مسيطرة تروح تبوس رجلها؟ كنت تخليت اصلا للزلم لك، فضحتنا بين الاجانب، الله يفضحك. شوفوا لي العيلة هاي بدهم شلون يضربون ترند، ما عاد يعرفون شلون بدهم يضربون ترند. شوفوا ترند على طريقتهم. ويلي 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 عيني محلى الستيانة محلى الكلسون لما تشلح تتشطح وتقلي هون ولو. شوفوا لي هذا ابوها ما ادري اخوها قاعد فوت بالكاميرا، تعال انت شايفينك نحن، فوت خلاص فوت بالكاميرا، انا احنا شايفينك. بعدين انت ومحلى الستيان والكلسون، ها والله الله يشفح وجهك. وشوفوا انتم الثاني هذاك معاهم، ما حسيت انه تاع يسوي شيء، بس انا لانه نيتي ما شاء الله علي صافية كثير. شوفوا مع بعض شلون تاع يسوي هذا. لما تشلح تتشطح. انا ما اعرف، انا الصراحة يعني نيتي كانت كثير نظيفة، قد ما انا نظيفة يعني استأنست. انا عارف هذا الفيديو الناس شلون قامت تضرب ترندات، يعني قامت تجيب من الهوا ترندات ويش تضرب، يعني هم قرروا يقعدون هيك بين بعض وايش بدنا نسوي ترند. والله جاها البنت والاب والعجيب والام، شو بدنا نسوي ترند؟ قال يلا خلينا ما لنا الا الكلسون ونضرب عليه ترند اخو حفيانه. ويا الربع، خلصنا فيديوهات، خلينا اشرح لكم شوي عن كواي، مع انه الناس قاعدة تطلب مني شرح عن كواي. يا الربع، خلينا اشرح لكم عن كواي بس تفصيل سريع. يعني برنامج كواي يعني تعينافس كل البرامج، وحتى تعينافس اليوتيوب وبذاته، يعني قد ما انه كبير، مشاهداته زين ومشاهداته عاليه. برنامج كواي، اول شغله بدك توصل 1000 متابع. بعد ما توصل 1000 متابع بدك تفوت بشركه كواي، بدك تفوت بوكاله، ماشي؟ وهاي اول شغله. ثاني شغله بدك يكون عندك شغله، شيء مشهور عليه انت تقدر تفوت بشركه. اذا ما يكون عندك شيء، مثلا يوتيوب او فيسبوك او تيك توك او شيء، اي حساب عندك اياه بس يكون فوق 50,000، لانه شركة الكواي تعرفك انه انت مشهور تفوتك بالشركة. عرفت علي؟ اذا ما عندك هذا الشيء ما راح تقدر تفوت بوكالة، بس تقدر تفوت برضه بكواي. بالنسبة للأرباح كواي، أرباح كواي يعني ما تقارب يعني حتى مثل أرباح اليوتيوب بدك تحسبها، يعني أرباحه كثير كثير عالية. يعني 100,000 مشاهدة عليها 50 دولار على أي فيديو، 100,000 مشاهدة عليها 50 دولار يا الربع. ومثل ما قلت لكم، هذا برنامج كواي. برنامج كواي كثير زين وكثير جخة معلم، واللي بده اياه يروح يحمله عادي من المتجر، يكتب بس كواي ويروح يحمله. بس يرجع اقول لكم، بده يكون عندك شيء مشهور بيه، يكون عندك بيه 50,000 تقدر تفوت بشركة كواي. الهيچة غير هيچة ما تقدر تقبض مصاري حتى لو مشاهداتك قد ما كانت عالية. يلا، اريدكم كلكم تروحون زاد تحملونه وتكسحون كواي كسح كسح. يلا سلام. Audio Jungle. Audio Jungle.